يعني المقطع هذا والله العظيم يحرك كل قلب ميت، قلب قاسي يشوف المقطع والله يحركه. الميت قط والدافن كلب. أعيدها، الميت قط والدافن كلب. الميت قط والدافن كلب. حيوانات، حيوانات. شوفوا المقطع. يلي انت اسمك انسان ما تحس باخوك الانسان. يا اخي خل نحب بعض، يا اخي خل نحس في بعض، خل مشاعرنا وحده. يا اخي حنا ضيوف هالدنيا، يا اخي والله الدنيا فانيه، والله العظيم حنا قاعدين فيلم، كل يضرب الثاني وكل يحقد على الثاني وكل ما يحب الثاني. شوف المقطع وتعلم. تعلم. الميت قط والدافن الكلب. الميت قط والدافن الكلب.